مش هتبيع حد منهم من اللعيبه؟ اه انا عشان ابيع حد لازم اجيب اللي احسن منه. اه يعني عشان ما اخشش في مقارنه ولا كلام، ولا عشان مثلا في ناس قالت ده فاروق جعفر قال زيزو يروح انا ابيع زيزو، هبيع زيزو عشان اجيب فلوس. لو جبت احسن من زيزو هبيعه. لكن زيزو طول ما موجود احسن لعيب مش هقدر، ما فيش حد زيه، ما اقدرش ولا افكر لحظه. ما انا لعيب كوره. نعم. فانا ما اقدرش افكر.